السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إلهام من قناة مطبخ أمي. أنا مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم غنعدلو لي طاكوس، إنما لي طاكوس اللي غنعدلو اليوم هما لي طاكوس غيكونوا بالبطاطس. في الأول غنقولوا بسم الله وغنعطيكم مقادير ديال العجين. أنا هنا عندي 300 غرام ديال الدقيق اللي ضفت عليها ملعقة صغيرة من السكر، ضفت عليها ملعقة نصف ملعقة صغيرة من الملح، عندي ملعقة صغيرة من خميرة الكيماوية أو بيكنج باودر، وعندي تقريبا 3 ديال المعلقات كبار ديال زيت يعني زيت المائدة. وممكن تستعملوا حتى زيت العود اولا معلقه كبيره ديال الزبده. اللي غادا نجمعوا هذا العجين هذا بالماء فاتر، يعني بالماء يكون دافي شويه. غادا نجمع العجين ديالي وغادا نحطو على سطح العمل، وغنقوم بالدلك ديالو واحد شويه، يعني ندلكوه واحد شويه باش تطلق العجينه معنا. من بعد غنحتفظ بها في هذا الاناء نفسه اللي انا عجنت فيه، فقط غنغطيها بواحد عفوا بواحد الكيس بلاستيكي وغنخليها لمده ساعه كامله. فاحنا ملي كنخليوها هاد الساعه كامله فراه هي كتسدلك مزيان وكتعطينا واحد النتيجه جد رائعه. وهاد العجينه ديال الطاكوس اللي استعملت في هاد عفوا في هاد الفيديو هذا، فهي راه كتعطي واحد النتيجه زوينه بزاف وكتصبح لواحد العجينه مطاطيه، يعني كتجبد معكم مزيان. بالنسبه لهاد لي طاكوس اللي قلت لكم راهما الطاكوس غنعدلوهم بالبطاطس، لي بوم دو تير بطاطس، يعني غادا نعدلوهم غير بالبطاطا ومعهم واحد شويه ديال البصل فقط وجبن. وانما راه واحد لي طاكوس كيجيو جد رائعين ولذاذين بزاف. ومهم كادي طاكوس ديال ناس بوفريين وصافي. المهم هذا واحد يعني واحد النوع من لي طاكوس اللي كيتعدل وكيعدلوه بزاف ديال الناس، فالصراحه هو كيعطي واحد النتيجه زوينه ولذيذ، وما كنتش كنتوقع منه داك النتيجه انا صراحه. فكما قلت لكم عن العجين خصنا ندلكوها واحد تقريبا واحد 2 دقائق باش تطلق معنا مزيان، وكنجمعوها وكنحطوها في هذاك الاناء كما سبق وقلت لكم. كنغطيها كذلك بواحد الكيس بلاستيكي وكنحتفظ بها لمده ساعه، ويمكن لكم تحتفظوا بها حتى اكثر. غندوزو المرحله الثانيه، هي اللي انا خديت هنا 2 حبات بطاطس متوسطين، فانا غنقشرهم وغادا نقطعهم قطع صغيره وغنردهم يتسلقوا. عندي حبه بصل واحده، عندي واحد الفلفله حاره يعني وحده، وعندي هنايا الفلفل الاسود عندي 4 معلقه صغيره ونص معلقه صغيره ديال الملح. كذلك غنضيف حتى البابريكا يعني التحميره ولكن من بعد. غندوز غادا نقشر هذيك البطاطا اللي عندي 2 حبات البطاطس وغادا نقطعهم قطع صغيره. غنضيف لهم نصف ملعقه ديال الملح، نصف معلقه ديال الملح، وغنصبوا عليهم الماء وغنردهم يتسلقوا. غنخلي البطاطس ديالنا حتى تسلق مزيان، يعني باش من بعد عاد غادي ندوزو نطحنوها. غادا ناخذ مقلاة صغيره غادا نعمل فيها حبات البصل اللي انا شلطتها قطعتها قطع صغيره، وغنضيف عليها هذاك الحبات ديال الفلفل. فهنا البصله والبطاطا كيبقاو على حسب العدد الاشخاص اللي عندكم اللي تبغيو تعملوها، انما هي هاد الكميه راه كتعطي تبارك الله بزاف. غنضيف لها داك الفلفل الاسود والملح، ومن بعد غنضيف ليها تقريبا 3 معلقات كبار ديال الزيت. هنا الزيت انا اللي ضفت راه الزيت عندي مخلطه ما بين زيت العود وزيت بيضاء، يعني زيت الطغنوصل، يعني الزيت مو معبات الشمس كيف ما كنقولوا لها. وغنردها حتى تحمر. انا من بعد ما تسلقات لي البطاطس ديالي فانا خديت هاد الطحانه مطيشه. فلا عندكم ماكينه الكتريك يعني هذاك شنو سمو ميكسور ولا الهاند بلاندر كيفاش كتسمى، كطحنوها فيه. ما عندكمش. انا خديت هاد الطحانات مطيشه باش حتى الناس اللي ما عندهمش هذوك لي ماشين مثلا الكتريك يستعملوا غير هذه، فهي كافيه كتطحن مطيشه. غنطحن عفوا نطحن فيها البطاطس كامله حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي ديال البطاطا اللي عندي. من بعد انا غادا ناخذ هذاك البصل اللي تقلات، فانا فاش كنت كنقليها حتى هبطات البصل مزيان وتحمرات، فانا كنبغي البصل تكون محمره مزيان. فهي صراحه ملي غتحمر غتعطيكم واحد المذاق زوين بزاف. وعاد ضفت ليها تقريبا 4 معلقه صغيره ديال الفلفل الحلو يعني البابريكا، وغنضيف ليها واحد قطره. بالنسبه هنايا للجبن انا عندي تقريبا 180 غرام ديال الجبن مبشور يعني موتزاريلا، غنضيف منه حتى من 2 معالق غنخلطهم مع هاد العجينه ديال البطاطس، وغنحتفظوا بها في النبيره لمده ساعه. يعني تنسالوا شولدنا، وإلا كنا حنايا يعني واجدين وخصنا نعدلو يعني مزروبين فيها فغنحتفظوا بها فقط واحد 15 دقيقه في الكونجيلاتور. هنا حفظت بها انا في النبيره حتى على ما عدلت العجينه ديال الطاكوس ديالنا، يعني عدلناهم. هذه هي العجين فهي راه كتصبح لينه بزاف وكتعطيكم واحد يعني كتجي زوينه بزاف في الخدمه.
غادا نقطع انا هنايا قطعتها لانني حصلت على واحد لي طاكوس اللي هما كبارين، الفطائر ديال الطاكوس اللي كبارين شويه، فقطعتها على 7 ديال القطع. غادا نجمعهم ككريات، وغادا ناخذ واحد الاناء هيدا اللي غنرشو بالدقيق، وغنحط عليه هاد عفوا نحط فيه هاد الكريات وغنرشهم كذلك بالدقيق. غنغطيهم بواحد المنديل هيدا، وغادا ناخذ كل مره قطعه هي اللي غادا نبقى يعني نقوم بالدلك ديالها. عفوا ناخذ الدلك ونبقاو نبسطوها. العجينه راه واخا تشوفوها هكا راه ما كتلتصقش الصراحه، راه غير ضروري حنا ما نطلقوها شويه ديال الدقيق باش كتساعدنا مزيان. كناخذ الكره الاولى وكنبقى نطلقها حتى تنحصل على الحجم اللي انا باغيه. في هذا الاثناء فانا موجده المقلاة اللي غادا نحط فيها هاد الفطائر ديال الطاكوس يطيبوا، وكتحاولوا تدلكوها مزيان. انا هنا دلكتها مزيان حتى عطاتني يعني حتى تصبح شويه شفافه رقيقه، وكتعطينا واحد النتائج زوينه. وفاش كنردوها في المقلاة طيب فكل وحده وجدات كنعملوها في واحد المنديل وكنغطيو عليها مزيان. واخا بعض الاحيان راه يقولكم شي وحده اللي هما غادي يعني ما غادي يقدروا فاش كنقولوا حنايا تقرمجوا اولا كيوليو مقرمشين، ولكن هي فاش كتغطيهم ولا عملوهم في شي في المنديل وحطوهم في شي كيس بلاستيكي غيرطبوا لكم مزيان. كيف ما قلت لكم غندلكهم مزيان، وغادا نبقى نحط وحده وحده في المقله حتى نكملهم كاملين. الا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناه ديالي كنتمنى انكم تشتركوا في القناه، وطبعا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم وصفات جديده. كذلك في حالة الا عجبتكم هاد الوصفه هذه كنتمنى انكم تدعموني باللايك ولي بارطاج ديال هاد الوصفات ديالي وهاد الوصفه كذلك مع اصدقائكم احبابكم. غنستمر في الدلك وغندوز باش نحطها. فانا خديت مقلاة وخليتها كتسخن وغادا نعملها انا في هاد نفس هاد المقلاة اللي غادا نعمل فيها انهم يطوبوا فيها، غادا نعملهم كذلك يتحمروا. من بعد ما غادا نوجدهم كاملين فانتم غتبقاو تقلبوها على الوجهين حتى تحصلوا عليها ان تتحمر شي شويه باش ما تحرق ليكم شي مره. من بعد ما غنعدل الفطائر ديالي ديال الطاكوس كاملين، وكيف ما قلت لكم غنحتفظوا بهم في منديل وكتعملوا في واحد الكيس بلاستيكي باش يبقاو رطبين. في هذاك من بعد غندوز المرحله ديال انني غناخذهم ونبقى نعمرهم بهذاك البطاطس. وصفه راه صراحه كتستحق التجربه وما غتندموش عليها وراه غتعجبكم بزاف بزاف، وكتحضر بسرعه يعني ما كتاخذش فقط حتى لما كنتوش بغيتو تعدلوا لي طاكوس عندكم في الدار وتشريهم جاهزين فكطيح عليكم مساله دغيا سريعه يعني ما كتاخذ لكمش الوقت بزاف. خلال واحد 4 ساعات يعني واحد 15 ولا 20 دقيقه تكونوا عدلتوهم. كذلك في المرحله اللي اننا غنكونوا المرحله الاخيره اللي غنعدلهم باش قلت لكم غنردهم في نفس المقله، فاحنا غنردهم فقط هي باش حتى الناس اللي ما عندهمش هذاك الاله البانيني يستعملوهم غير في المقله كذلك. هادو هما الفطائر انا قلت لكم عملتهم في المنديل، من بعد عاد غنعملهم عاوتاني في الكيس البلاستيكي على ما نوجد المسائل عفوا المواد الاخرى اللي غنخدموا بها. وانا بالنسبه لي ملي كتحضروا يعني الحشوه في الدار فالسميه باش تحضروا حتى هاد الفطائر في الدار يعني راه ما تياخذوش وقت بزاف، وحتى الكميه ما تياخذوهاش بزاف. راه 300 غرام ديال الدقيق راه كتعطيكم 7 وحدات كبارين شويه. بحال الا بغيتو تعملوهم صغار راه ممكن تقسموها، بحال مثلا انا قسمت 7 راه نقدروا نحصلوا على 14 الكريه من هاد العجين هادي صغارين. من بعد ما وجدتهم كاملين فانا خديتهم، انا خديت ملعقه صغيره من الكيتشب ومعلقه عفوا صغيره من لا موطارد وخلطتهم مع بعضياتهم. غناخذ كل وحده كل ورقه ديال لي طاكوس وغنحاول نمسحها شويه من هذاك الدقيق اللي تيكون مازال لاصق فيها، وغادا ندهنو غير طرف واحد بهذاك الخليط اللي عملت ديال الكاتشوب و الموطارد. وكذلك غنعتمد حتى على لاصوص الجيريان الصلصه الجزائريه. وغناخذ هاد البطاطس ديالنا وتاخذوا القياس اللي كتبغيو وكتبقاو تبسطوا حتى تطلقوا عليهم كاملين. وكناخذوا الجبن المبشور اللي موتزاريلا او يمكن لكم تستعملوا شي نوع اخر تشيدر اولا داك الجبن الاحمر اللي ممكن نحكوه ونعملوه هيدا، اولا الجبن الاخر ديال لي ساندويتش ممكن تقطعوا قطع وتحطوه تماكن. وغنبقاو نعمروهم كاملين وحده بوحده ونحتفظوا بهم. انا كل وحده عدلتها غادا نحطها في المقلاة اللي انا عملت فيها واحد 2 معلقات كبار ديال الزيت وكنخليها كتسخن.
المقله ضروري ما تعملوا فيها بالزيت باش يتحمروا لكم، ماشي كتعملوه بزاف. انا فقط هنا 2 معالق، كل ما تحسوا بها نشفات كتزيدوا لها 1 المعلقه هايده، وغادا نخليوها تقريبا المقله على حسب الكبر ديالها غتاخذ لكم، وعلى حسب الحجم ديال لي طاكوس اللي كتعملوا نتوما غتاخذ لكم يعني العدد ديال الوحدات اللي غادا تعملوا في هذا المقلاة. غادا نخليهم في المقلاة حتى تيتحمروا لي مزيان، وعاد كنزولهم. فانا غادا نستمر في العمليه ديال انني نقوم بالحشو ديال هاد الفطائر ديال لي طاكوس، وكنحمرهم في نفس الوقت في المقلاة. فانا القصد اللي عملت قلت لكم عملنا المقلاة باش نسهلوا على اي واحد ما عندوش آلة البانيني. فإلا كانت عندكم فممكن تحملوهم في البانيني فقط، يعني فقط غير في البانيني وغادي يعطيكم نفس النتيجه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فغادي تعملوا هاد الطريقه ديال المقلاة. هنا هادو غادي نعمرهم غنعمل لهم هاد لاصوص الجيريان. الصراحه واحد لاصوص اللي كتعطي واحد المذاق جد رائع، وانا متاكده بانكم راه ما غتندموش على هاد التجربه هذه في حال ملي استعملتوها في الدار. كنتمنى انكم فاش ملي تجربوها تخليو لي في التعاليق كيفاش جاتكم. حقا بالنسبه لي انا جات لذيذه زوينه بزاف، وواحد الطاكوس اللي يستحق، بعيدا عن اللحوم. ماشي بالضروري نعملوه حنايا جداد ولا نعملوه كفته ولا نعملوه اللحم، لان الاصل ديال لي طاكوس المكسيكان راه فهما كيتعملوا باللحم. هادو هما لي طاكوس ديالنا. من بعد انا راه كنحمرهم حتى على الوجهين، ومن بعد كنزولوهم، كنستمروا في داك العمليه ديال التحمير ديالهم وكنزولوهم. انا قلت لكم كل مره تشوفوا المقله بدات كتنشف كتزيدوا لها 1 المعلقه هايده ديال الزيت تتكملوا. هادو هما لي طاكوس ديالنا اللي كنتمنى ان هاد الوصفه هذه تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. جربوها في الديور ديالكم طبعا، تخليو لي التعاليق. وكنعتذر دائما، فانا دائما ما كنتحكمش في يدي، كنهزها الفوق، فبالتالي ما كتبقاش تبان الحاجه مزيان. صراحه واحد لي طاكوس جودتين زوينين بزاف. المهم كنتمنى تقبلوا على التصوير ديالي. صافي راه مازال ما تعودش، حتى الجبن كيذوب بزاف، وكل ما عطيتهم كميه ديال الجبن كل ما كيجي لكم يعني كيذوب بزاف. هادو هما لي طاكوس ديالنا اللي كنتمنى الوصفه اليوم تعجبكم وانها تنال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهده، وشكرا لكل المشتركين معايا، نقول لهم شكرا، وشكرا على الدعم ديالكم، والله يكثر خيركم، بارك الله فيكم. نتمنى لكم التوفيق جميعا في القنوات ديالكم، وحتى اللي ما عندهمش قنوات نتمنى لهم التوفيق في الحياه ديالهم. شكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده، مع السلامه.